ملي جا تبون هذا الجزائر دخلت dans un coma artificiel. زايد في فيڨيڨ، يهودي الاصل وجا مع les colons، ماشي جزائري الاصل. زيد، ها واش نعرف عليه. زيد لك، ماكش مستقل انت. يعني انت راك تسب في الشهداء هكا ولا لا؟ معليش، نسب في الشهداء الله يرحمهم. كيف تقول ما كانش استقلال خويا؟ كيف؟ ما كاش، ما ديتوش انت الاستقلال، ما كاش. نعطيك دليل بلي ما عندكش استقلال انت. شاب جزائري عنده العاطفة والحمية، حشاوها له، خلاوه يخمم بقلبه. نعطيك مثال، مسؤولين الجزائريين، اي رئيس يجي واش يبدا يضرب لك، يلعب لك على عاطفه، وحنا الجزائر وانا ندير لكم وندير لكم. jamais جا انسان مد مشروع والشعب تبع المشروع تاعو. في البلدان المتقدمة وعند البلدان اللي يحبوا الشعوب ديالهم، الطفل كي يكون صغير ينكادريوه وما يخصو والو، سمعتني، من كاع الجوايع، وما يديرولوش الفيشه هذيك فقير ولا متوسط ولا غني. ملي جا تبون هذا الجزائر دخلت dans un coma artificiel، دخلها في الانعاش يا ربك. سمعتوا؟ تفهم ولا ما تفهمش؟ كل ماشي هو، ما على بالكش وين راك. وشنو كان ماشي هو؟ يدخل نيتو. الفرنسيس كانوا دايرين ربع، كاينين دايرين شواكر في البلاد هذيك اليومين هذا، وفرنسا مازال ما خرجتش من البلاد. عجبكم هذا؟ اسمع. كيفاش قال لكم ما عندناش باش نسكتوا اسمع. الخدامة. اسمع، انا نسقسي الاش، عندي سؤال ليه. يا ودي انا ما نهضرش معاهم كاع. لو كان ماشي تبون واش يصرى في الجزائر؟ قول لي، تشوف، بغيت نسمع من فمك واش يصرى. كي خرج سلال ولا شكون قال لكم ما عنديش باش نسلك الخدام هذيك، عجبتكم خويا؟ ويحيى. ولا شكون؟ يعني ويحيى. كنا رايحين في حنا حال كنا على صح. بالنا بلي يكذب، على بالك، ويحيى عارفينه بلي كذاب. نهار خرج اويحيى زاد موراه وزير الطاقة هذاك الوقت، ماشي بزاف، قال لهم لقينا un gisement معناتها ابار بتروليه فيها tant à peu près، عطاهم ال chiffre هذاك ال tant تاع البترول اللي كاين تحت الارض. في وقت اويحيى، نهار كان يكذب، كان يكذب عليك انت، parce que نتايا اللي يقدروا يكذبوا عليك تامن. خرج وزير الطاقة مسؤول قال لهم بلي لقينا gisement فيه tant يكفي الجزائر 500 سنة هم يبيعوا. واش عندك تقول؟ دابا انت البترول هذا ما شو يدخل لك مداخيل الدولة، على بالك شحال خويا؟ انت راك تهضر عليها وتقولوا البترول وبترول والغاز بالك بانت لك ما عرف شحال يدخل لك خويا، راه مش حاجة خويا، غير يسلك تسمى الخدامة ويسلك بزاف امور وكلشي راه مدعم، يتروح له في الدعم ثاني تك كيما الحليب والخبز و l'essence وبزاف امور. شوف، احنا نعطيك واحد ال chiffre باش تعرف، ماشي انا اللي قلته. عمر عمر عمر، هبطوا خو، هبطوا، حيت طلعت نقصر معاكم شوية. هبطوا خو ال live خويا، هبطوا parce que ماشي ال live تاعي خويا انا. شكون؟ parce que ami معايا هذا normalement. شكون مول ال live هذا خو عمار؟ شكون؟ على بالي يا ami. شكون؟ ami معايا، درت حبيت نقصر طلعت. شكون مول ال live هذا خو؟ شكون؟ واش هاد راك؟ live مول راه راقد يا اخو، راه راقد مول live. هبطوا خوتي parce que والله العظيم طلعت نقصر معاكم، ولا نروح انايا خوتي، parce que ما هادو ماشي عباد اللي تهضر معاهم خوتي. يا الاش، يا الاش. لا لا، روح انت، روح انت، روح انت، روح انت. ما تقلقش. راني رايح، السلام عليكم. ما تقلقش. شوف يا الاش، شوف نتناقشوا. يا خو، نقول لكم كلمة من الاخر، انايا راني رايح. لا لا خويا، ما تروحش، قعد معنا. اسمع، نقول لكم واحد الكلمه، راني رايح خوتي، انا انسان مواطن normal. العباد واش غدير؟ نقول لكم حاجة. دراغون، باغي نقول لك مادام الناس مازال تدافع عن الباطل، اسمعوا، خليني شواني انا نهضر كلمه، راني رايح، خليك الله يسهل عليك. نهضروش، باغي نهضر معاك. هذا انا ما نقدرش نهضر معاك يا خو، انايا انا شحال في parce que لا لا، اسمع، ما شحال في تهضرش عمرك؟ خويا، اسمع شحال في برك عمرك؟ ومن بعد كي تحب تهضر تكلم. شحال في normal، عمرك عندك خويا الحق دراغون؟ ثاني، ما تروحش برك خويا، ربي يعيشك. حبيت نجاوب خونا، واش بوزيت les questions برك، عاود فكرني برك يرحم والديك، انا عيان شوية. قال لك البترول راهم يسلكوا جيمس. في الحليب، يسلكوا في l'essence، يسلكوا في كذا، يسلكوا. OK، صح، عندك الحق. شوف خويا، حنعطيك رقم انايا، ماشي انا اللي قلته، الاحصائيات العالمية هي اللي قالته. الجزائر القارة الله يبارك، بلادنا الحبيبة. فيها 20% من الثروات الباطنية للعالم، خصوها 5% تولي عندها الربع واش يكسب العالم غير في الجزائر. وانت عندك 42 مليون، عندك 15 مليون مهاجر برا البلاد، نحيها من 42 مليون شحال يبقى لك؟ يبقاو لك كمشة عباد يسقهوا في قهوة، خوال وعموم واحد شينوي اكثر من الشعب الجزائري. يعني حبيت نسقسيك، 20% من الثروات الباطنية للعالم غير في الجزائر، الجزائري تشوف حوالو 2024. ما تنساش راك تداوي باطل، تقرا باطل، شغل بزاف امور خويا راهي من عند نداوي باطل نقرا باطل. لا لا، بدراهم ما راه خويا، يا اخي تداوي باطل وتقرا باطل خويا. يا اخي تروح تزيد مرتك، يا اخي كي تروح تزيد مرتك تسلك 10,000 كاينه ولا ما كاش؟ منك صح؟ sérieux يا خويا، كش ما شفت انت. شوف شوف شوف، انا نقدر نتكلم، انا خاوتي سمحوا لي، انا نقدر نتكلم. حسني راني نكذب على حسني. شوف اسمح لي والله جيتني في موضوع حساس، واقسم بالله ما نزيد عليك كلمة. شوف المصحف وحده يا خويا، دوك نحلف لك على المصحف، ما عنديش مشكل. شوف عندي 10 ايام زاد عندي طفل خويا، والعقوبة ان شاء الله لخاوتي اللي مازالوا. اسمع مليح واش راح نقول لك. في طاعته ان شاء الله. الله يعيشك خويا، العقوبة ان شاء الله اللي مازالوا. شوف انا نسكن في قسنطينه، نسكن كيما السبيطار، بيني وبين السبيطار كاينه 100 متر. نهضر لك sérieusement صاحبي، ما نديك ما نجيبك ما والو. هزيت المدام تاعي، انا عندي 3 ولاد، هزيت المدام تاعي بها بالولاد، هبطتهم من السبيطار. الحق انا مش نفخرك، عندي طوموبيل هبطتهم معايا. جيت ندخل طوموبيل، الحاجة الاولى قالوا لي ما تدخلهاش، روح معليش. ما جات تجي l'ambulance برك واحد ساعتين، معليش. جات l'ambulance ديتها ال maternité عندنا هنا في قسنطينه باه تزيد. ونقول لك حاجة ميسيو، تصدقني ولا ما تصدقنيش، والله بعثوني ال privé ما حبوش يزيدوها لي خويا، قالوا لي هذه المدام ما نقدروش نزيدوها لك، روح لل privé. بعثوني لل privé. خلينا بلا كذوب، خلينا بلا كذوب، انت ظل تخرط، انت ظل تخرط وتكذب على الناس. اسمح لي قال نكذب، اسمح لي خويا، اسمح لي. كيف عرفتني باللي نكذب؟ نجبد لك. شوف كون جات عندي كاميرا دوك، كون جات عندي في تيك توك، كون جات نقدر نجبد الكاميرا دوك بالبيان بالورق خويا ب les ordonnances. كما نكمل لك برك الحديث. الو زيت واحد صاحبي عيط له من سطيف، هزيتو قلت له خويا هاي كيف صرات لي، قال لي شوف جيب المراة وروح ما تخمم والو. ديتها خويا للسبيطار تاع سطيف، زيدت خويا في سطيف ولا ومش كي مش بلا معرفة. شوف زيدت في قسنطينه قالوا لي ما نقدروش نزيدوها لك وراي قرف. ديتها خويا للسبيطار تاع سطيف، زيدت لي خويا في سطيف المدام، فهمتي ما، والحمد لله سلكت على خير وكدا ومنا، فهمتي ما. وفي قسنطينه وين نسكن انا في بلادي قالوا لي ما نقدروش نزيدوها لك. كيف اسمع وش ولي تحس انا، وش ولي تحس انا؟ نقسم لك بالله غير صرات لي عندها 10 ايام الحكاية هذه خويا. انا شوف بالبيان وبالرق وب la date وبكلش بكلش. الاش شوف ما تقوليش بلادي وكدا ومنا ومن هي ومنا. الاش يا الاش يا الاش يا الاش، اسمع مليح واش راح نقول لك. ان شاء الله تكون انسان تفهم، خاطر انا الخدامين ما نحكيش معاهم، ما كاش كيش تفهموا خدام، والبنادم اللي غلط نقدروا نتناقشوا، بالك انني غلط، بالك هو عنده الحق. يا جيمس انت شحال في عمرك déjà؟ شحال في عمرك جيمس؟ اسمعني شحال في عمري؟ ما يهمش العمر، ما يهمش. لا normal عادي، ما يهمش، قلت لك العمر ما يهمش، ما يهمش. يهم واش راني نحكي معاك. شوف انت مادام تقول داوي باطل و l'assurance باطل وما على باليش راك تحكي، يا ودي خويا وتجيبو ب carte chifa، هذا معليش، هذا اللي راه في وعندي كلش ما داعم خويا، معليش خويا، يعني معاك، يعني معاك. هذا اللي راه في التصويره هذا، وعلاش يروح يداوي في المانيا ما يداويش في الجزائر؟ دوك انت راح نكونوا كامل كيف كيف خويا، انت هذا رئيس تاع بلاد باينة، كش باش انت مثلا. اسمعني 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 اسمعني، انا نحبسك. يا جيمس عليكم يا جيمس، يا جيمس، في اوروبا، في اوروبا est-ce que ثاني الاوروبيين عايشين كيما ولات المسؤولين تاع اوروبا؟ est-ce que الرئيس تاع اوروبا ولا تاع الامريكان كي تصرى له حاجة واش يدير؟ يديروا ثاني تاع تما الشعب تاع الامريكان. المسؤولين الاوروبيين كي عايشين كيما الشعب. نحكيك على المسؤولين انا دوكا مثلا في الامريكان، في الامريكان بايدن صرات له حاجة وهزوه مثلا هربوا به. est-ce que حتى في الامريكان الشعبي تاعهم كي تصرى له حاجة يهربوا به. يهضر الحق خويا، يهضر الحق. معليش معليش، حبيت نسقسيك سؤال انا. حكينا الوضعية تاع البلاد. السلام عليكم. سؤال كون كدركاس كما يقولوا، كون صدق وجاوبني. هذا واللي قبلو واللي قبلو واللي قبلو واللي قبلو حتى بومدين ورواح اللي قبلهم كاع، اللي مرض فيهم ولا. تبلوكي كرشو ولا تحكمو حزقه ما يقدرش يحزقها، يحكم الطيارة ويقلع لاوروبا يداوي. هادو كاع اللي تهضر عليهم ماشي رجال. نقول لك علاش، لخاطرك هادو ما خموش يديروا سبيطارات تاع الصح في البلاد ويزقموا البلاد باش يولوا يداووا في بلادهم. فهمت؟ نتايا anesthésie باش تنحي ضرسه ما عندكش، انت anesthésie باش تنحي ضرسه ما عندكش، تحكي لي على نداوي باطل. تفضل بن شهرة ياسين. لا السؤال، انا باغي السؤال الناس هذه اللي راهي يقول لك الرايس، يقول سؤال ربي ما كانش حاجة يشكو منها هاد الناس، قايل الماكلة الدواء السبيطارات طول حياتهم. الشعب من الثمانينات وارواح هو يشكي، عمرك لا تلقى واحد يشكي على التربية، يشكي على الاخلاق. هذاك باه ربي خلاه ما كلاه الا في الجوع ولا ما على بالهمش. انت راه الجزائر بلاد قارة، تبون يعطيها، هذا بغى تبون يعطيها. اسمع والايمان ما كانش كيف الشعبين. انا نقول لك بصراحة، اصبر نكمل كلامي. شوف كيف تكون يولى عليكم، هذه قاعدة ربانية. انا مازال ما شفتش ناس همها الماكلة. يا خويا كهول، يا خويا كهول. هذه بن شهره تقدر تعطيني السبب تاع هذا الحادث؟ تعب في حياتك، تعب في حياتك المنزلية، تعب. نقول لك صراحة في حياتك المنزلية تعب يا بن شهره. حق الرباني ما كانش في بيتك. يا بن شهره، يا بن شهره، جاوبني. كما تكون يولى عليكم، وشنو هذه ايه ولا حديث؟ قول لي، تقدر تجاوبني؟ هذه قالوها ال سعود اليهود، روح تبع ال سعود اك اوكي يا خويا. زيد وسويفون زيد الاشك، عندك سؤال؟ اخويا على بالك نسقسيك حاجة بن شهره، انت كي جيت كما تولوا يولى عليكم، هو هرب. انا نعطيك هذا الحديث ما كانش، هذا الحديث ما كانش باطل. هو بغى يقول لك بالك حنا خرجنا على طريق ربي بزاف وصلت علينا ربي حكام كيما هكا. لا لا والو خويا، مخي bloqué على بالك، مخ ما نتقدموش، اقسم بالله غير لا نتقدمو حنا، والله ما نتقدمو خويا. تهضر الحقيقة مرة خويا، قلتها لكم الحقيقة مرة. الاش واش يقولوا هذوما المداخله، هادو القوادين تاع اهل البلاط كيما الائمة، لا تقلق كي تفتح portefeuille ك فارغ يخرج لك ويقول لك لا تقلق. اسمعني، هادو يجيبوا لك واحد لا حديث لا ايه، jamais كان ما عنده لا سند، جابوهم الحكام. يا اعطيني البديل، اعطيني البديل من الاخر، اعطيني البديل. شكون راك تشوف فيه انت يصلح؟ راني جايك على البديل، راني جايك، ما تقلقش. انا نكمل لك غير هادي باش تفهم. ما كان لا حديث لا ايه، contraire جميع انسان يتبع هاد الكلام اللي قالوه هادوما تاع ان شق ظهرك وزنى بامك فأطيعه، جميع راهو ديوت، والديوت في حكم الإسلام واش يصرالو؟ واش يصرالو في حكم الإسلام؟ يقتل الديوت. لو نقول لك أنت، هل في دين الإسلام وفي عزة المسلم، شرف المسلم، يزني لك الحاكم بيماك وانت على بالك و normal، تسمى هذه شنو؟ دياتها، دياتها هذه. لا ديوت. هذا انا يزني لي بامي يشق ظهري نحيلو راسو من الاخر، خاطش هو وانا عند ربي سبحانه نتلاقى، وعند الله تلتقي الخصوم. اللي عنده حق يده المسلم، هذا هو المسلم، كلمة الحق يقولها. سمعتني؟ وما يكونش ديوت ويكون راجل. يا جيمس قولي انت، قولي انت واش قدمت لبلادك خويا؟ انت واش قدمت؟ انا واش قدمت؟ انت واش قدمت؟ تعجبني عندك اسئلة شابين. شوف، اولا انا ما زدتش كبير، كنت صغير انا وبديت نكبر. كي كنت صغير الجزائر على ما قدمتليش، كنت محتاج ليما deuxième الجزائر ما قدمتليش، ما تسنانيش نقدم لها كي نكبر. الجزائر قراتك باطل ويوم بغيت تزيد. فهمت ولا ما فهمتش؟ نعاودها لك. عاودها لك خويا، حاب نعاودها لك صح، دوك نعاودها لك. في البلدان المتقدمة وعند البلدان اللي يحبوا الشعوب ديالهم، الطفل كي يكون صغير ينكادريوه وما يخصو والو. سمعتني؟ من كاع الجوايع، وما يديرولوش الفيشه هذيك فقير ولا متوسط ولا غني اللي شتها في المدارس هاد العام، ما يديروهالوش كاع كيف كيف. سمعت خويا؟ ومن بعد هذا الطفل كي يكبر ما يقدمش لبلادو، تما يقولوا له حنا عطينا كلش، علاه ما عطيتناش؟ معليش، اعطيني البديل خويا، انت كيما نعطيك قلت لي هذا ما البديل. عجبكش، اعطيني البديل. هذه تعجبني les questions تاعك كاع تاع بوصباع الخدامين اللي يخلصوا، خاطش هاد les questions يسمعهم كل يوم وانا répondre عليهم كل يوم، ماشي ليك انت، الناس اللي تسمع. ماشي اعطيني ليك انت، البديل ماشي ولا ليك، اعطيني ليك الحل. انت parce que انت ماكش راح تفهم افي. شوف. البديل اصلا باش تسقسيني انا على البديل كمواطن يبحث عن حقه في بلاده، روح سقسي المسؤول، قل له علاش خليت مواطنين كيما هادوما يهضروا هكا. انا نسقسيك، est-ce que حنا رانا سياسيين؟ est-ce que السلطة راهي عندنا حنا؟ est-ce que الشعب كاش نهار دا المصير تاعو بيدو في الجزائر ودار حاكم رسمي منتخب من طرف الشعب، وخلاو هذاك الحاكم غير 5 سنين مشى البلاد، ومن بعد نشوفوا est-ce que البلاد تمشي مليح ولا لا؟ لا، يعني انت حاجة ما تعرفهاش وعلاش تهضر عليها direct ماشي مليحه. البديل خويا راهو ما علينا، نعطيك خلوه البديل. يخدم. نعطيك البديل، نعطيك خلوه البديل. يخدم انا خويا، نعطيك خلوه البديل. يخدم. خلوه يخدم. راهو دار لك السكة الحديديه، غار اسمع، هذا جبيلات، هذا رد لك السيادة الوطنيه. هذا كان خويا يخدم هادو بكل هذا كان هادو يخدم بكل تاع السبعينات. بوتفليقه خويا، ما تاع والو هو. هذا كان بكل تاع يخدم بوتفليقه هو. السبعينات، هذا من السبعينات ما دار والو، ما تسناش يدير لك في 5 سنين. هذا من السبعينات ومسؤول. واش تعرف انت عليه؟ انت اعطيني دليل عليه باللي زايد كان في زايد في فيكيك يهودي الاصل وجمع ال colons، ماشي جزائري الاصل. زيد، ها واش نعرف عليه، زيد لك. تعرفوش بها هذه. ça va. تعرفوش. هذا ماشي جزائري الاصل. البديل يوسف، السلام شكون نحطو في عليكم. بلاصتو خويا؟ زيد زيد، واش راك حاب نزيد لك؟ عمر، دقيقة خويا، نسمعوا يوسف. يوسف، والمشكلة السلام ماشي عليكم. في واش قلت لك، المشكلة ما هي لا السلام في عليكم. المشكلة ما هي لا في اللهم فيكيك. مرحبا. دقيقة يوسف، المشكلة ما هي لا في فيكيك، ما راهي في يهودي الاصل، ما راهي في جمع ال colons. هاد المشاكل كاع، انا عنده passeport carte d'identité جزائري، يعني ما تقدرش تنكرها، جزائري. المشكل السؤال، est-ce que هاد الانسان يحب الشعب ويحب الجزائر ولا لا؟ لا، هذا هو السؤال اللي تسقسيه انت. واش رايك، هذا يحب الشعب؟ انا نشوف فيه يحب الشعب اخويا. Oui، واش دار للشعب؟ يقول لي اعطيني غير مشروع واحد دار. البطالة خويا، كنت بالك واحد من الناس راك مستفيد منها وراك تنكر خويا. بطلة. اسمع. لا حول اسمع. ولا قوة انا والله إلا غير je te parle sérieusement، والله يوسف نحكي معاك sérieux، انا من قلبي مانيش نقصر. est-ce que انت راك تتمسخر ولا راك sérieux؟ راهي sérieux خويا، راهي sérieux. Sérieux. على بالك منحة البطالة واش نعيط لها انايا؟ نعيط لها منحة العار. علاه؟ نحس الدل خويا، الدل. يعني انت مسكين انسان، ما انت عجباتكش انسان. اسمعني. إيه، ما علي، كي انا الشاب نقول لك فاش الجزائري ما ما كانش عجبتنيش. عنده ما انا ما باش يصرف. عجبتنيش، ما عجبتنيش، لا لا، نقول لك علاش، نقول لك علاش. كاين بزاف مشاريع راهم كيما نقولوا حنا راهم في الطريق خويا، راهم في الطريق، لازم تصبر وين خويا. هما؟ ماشي. خويا وين هما؟ نعتلنا المشاريع هادو، واش من الولايات قاعد يديروا فيهم هادو المشاريع؟ راهو دار شحال ثقفونا خويا، ربي يعيشك. مشروع خويا. وين خويا وين؟ قلنا وين برك وحنا معاك، والله غير اعطيني معاك. مشروع واحد برك. يا هو مد الخنش، مد شحال من ولاية راح لها ومد لها مشروع خويا، انتوما برك ما راكمش تتبعوا خويا. وين واش راهم هي هاد par المشاريع؟ exemple انت واش من ولاية ساكن دركا؟ واش من ولاية انت منين؟ راح الخنش لا مد سبيطار خويا، راهم يبنيو فيه، راهو ايش partout partout راهم مد مشاريع، انتوما برك ما نعرف راكم عايشين ولا راكم برا، راكم يسلكوا فيكم. الله خاوتي. يبارك، الله يبارك. خويا واش حبيت نقول لك، شوف لا اله الا الله محمد رسول الله، بك ما صبتش واش نقول لك، راح نقول لك حاجة بك حطها في ودنيك مليح. انت قاعد شغل تلعب غراق، حنا نحكيوك هكا وانت تروح لنا هكا، حنا نزيدو نروحوك في بلاصتك تزيد تصوتي لنا هكا، شغل تلعب لنا غراق كيما يقولوا. شوف حبيت نقول حاجة صاحبي برك، راني قاعد نقول لخويا ونعاود، راني عاودتها لك هادي بواحد جوج خطرات ولا ثلاثة باه ما تفهمني. خليتوش يوسف يهضر، على ما خليتوش يوسف يهضر. شوف اخي، راي بلادك راهي مش قاعدة تتطور، راهي قاعدة ترجع للورا يا اخي الكريم، راهي قاعدة ترجع للورا. باه نقول حاجة صح. تردوها كيما بغيتو تردوها كيما لبنان. ها اسمح لي دوك نقول لك انا قاعدة ترجع للورا. انت البلاد اللي ما تعطيكش خدمة وكابر في بلاد، انت في بلادك هذه اللي ما تعطيكش خدمة وما عندكش الحق باللي حرية التعبير تهضر، ما سمتش بلاد خويا، سما استعمار. باه نزيد نعطيكم من الاخر خويا ماشي هكاك العزيز. خويا، انتم ما ما تعرفوش تقوليش تهضروا. كاين انجازات وكاين وقاعدين يديروا لكم ما كاينش، ماناش قاعدين نشوفوا خويا. الاش نسقسيك، انت خايف تولي تزال في لبنان ولا سوريا؟ يا خويا الامن والامان اللي راك عايش فيه برك هذا واحد normalement تاع من ربي يا جيمس. هذه هضره باش عندي وانا نسمع فيها 15 سنة. شوف بالنسبة للامن والامان اللي تحكي عليه، انت دركا راك t'imaginer بلي الجزائر عايشه في امن وامان، ياك؟ OK انا سقسيك دركا، راك تشوف les vidéos الناس يخرجوا دراهم من البنكه، يجبد واحد 50 ورقة قال لي رقم تسلسلي واحد، وماشي مدرحين حرين. ما شافهاش هذه. عباك باللي هذا هضره تاع تيك توك خويا. لا خويا، لا صح خويا، واقعية خويا، صاريه صح. فيديو. الامن والامان اللي راك تحكي عليه على عام يولي ما كاش في الجزائر، ما كاش امن وامان اصلا في الجزائر. ما كانش اللي يقدر يقرب للجزائر خويا. علاش؟ oui كان امنها، والله ما غلط انت. علاش؟ بصح علاش ما سقيتش روحك؟ علاش؟ انت اللي تهضر قلنا على خويا. علاه انا نسقسي فيك انت اصلا. شوف قبل السؤال تاعك الاولاني حبيت نجاوبك. جميع بلاد انقسمت من البلدان العربية ولا المسلمة قسمها الجيش، ما قسمها الشعب. ضرب بينات الجيش، ضربوا بيناتهم. سوريا المتمردين تاع الجيش ضربوا مع بشار الاسد وقسموا البلاد. زيد العراق شكون؟ الجيش تمرد على صدام حسين، خانوا قسموا البلاد، تخلطت. لبنان شكون؟ حزب الله مع ايران بدعم من الجيش، هو اللي مخلي حزب الله، parce que الجيش هو الدولة، قادر غدوه يقول له ما كاش، لا حزب الله c'est bon ما كاش. اسمع شوف السودان شكون قسمها؟ الجيش. وشنو تاني البلاد الاخرانية هذيك يا ربي، متضاربين حميتي واسمها يا ربي، هذاك الجنرال حميتي مع الاخر، شكون قسمها؟ الجيش. الجنرال متضاربين. ليبيا شكون قسمها؟ الجيش. القذافي مع المتمردين تاع الجيش، ودركا راهي زوج دولات. الجيش خويا، الشعب jamais يقسم بلادو، هذه انساها هذه. المهم نولي لك واش قلت لي يا ربي فكرني. علاش ما يصدموش علينا؟ ما كاش اللي يمس الجزائر برك. علاش ما سقسيتش روحك علاش انت؟ انا فكرت في واحد الحاجة، هي مثل الارهاب، بالك كنت صغير ولا تشفى ما على باليش. ما كاش بلاد في العالم دار كان فيها ارهاب وما دخلولهاش امريكان، على بالك؟ غير الجزائر، على بالك بها. ما كاش بلاد في العالم كان فيها ارهاب ما دخلوهاش امريكان، ما صدموش. علاش الامريكان؟ ما سقسيتش روحك على الامريكان ما صدمتش، ما سقسيتش روحك. نعطيك جواب ولا نخليك هكاك؟ راك حاب جواب الاش ولا خليك هكاك؟ هذا شوف خويا العزيز، دوك نعطيك انا جواب تاع هذا طلع باش يقول نعم. يا وانت ما عندكش استقلال، راك مستعمر من طرف فرنسا، ماكش مستقل انت. يعني انت راك تسب في الشهداء هكا ولا لا؟ مانيش نسب في الشهداء الله يرحمهم. كيف تقول ما كانش استقلال خويا؟ كيف ما كاش؟ ما ديتوش انت الاستقلال، ما كاش. نعطيك دليل بلي ما عندكش استقلال انت. روح اعطينا دليل خويا. انت واسمك جمهورية جزائرية ديمقراطية شعبية، جمهورية. احنا اي جمهورية في العالم عندها يوم تحتفل به انشاء اول جمهورية، الجزائر ما عندناش، ما عندناش. الجزائر تروح تسقسي جوجل، شوف تروح تسقسي جوجل البلدان المستقلة الإفريقية من 1956 حتى 1964 ولا 65 ما تلقاش الجزائر، ما كاش. انت عباك على ما صدموش عليك الناطو اصلا. انت راك فرنسا في الجزائر، فرنسا انت un département، انت تابع لفرنسا، ما يجوش الناطو. يجيك الناطو لبلادو. خي جياح يا السلام عليكم. اسمعني نهضر معك بالدليل، ما نهضر معك هضره تاع قهوي. يا السلام عليكم. دقيقة خوتنا نسمعوا دليل يطلع. يا السلام عليكم خونا. سفيان راك تسمعنا؟ سفيان خويا السلام عليكم. انا نسمعوا فيك. سلام. رواطه. صباح الخير، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. انا مرا ولدي. واش هذا اللي كان يهبل، قول الله يهديك، قول الله يهديك، قول الجزائر حره فيها رجال. انا مرا كبيرة، قول لها، قول له ولدي، قول له اللي ماتوا ما ماتوش هكا، والجزائر معمره دم. قول له الاستقلال، الارهاب، قول له كلاو كاع الجزائر، امها ما تطيح الجزائر، والخونه كيما نتايا، قول له كاين بزاف منكم. معليش خالتي نقدر نجاوبك. الارهاب كيفاش؟ وجاوبني ولدي. ماشي مشكل، لا تعطيني وما تقاطعينيش وتعطيني متسع باش نجاوبك كيما سمعت. ولدي اسمح لي نقول لك، انا امية ما نعرفش نقرا، بصح نعرف باللي ما تحقيش تقراي، تحقي تفهمي برك، هذا ما كان لا تقراي، تفهمي بزاف. عندي بناتي قاريات ولادي قاريين يفهموني على الجزائر. ماهيش مشكلة قرايه خالتي، مشكلة فهامه برك. اسمح لي ولدي، حقنا نديروا اليد في اليد، ماشي نهدموا. ماشي problème. خليني برك نوضح لك واحد الامور يا خالتي برك باش نفهمك. حنا كي استقلينا والشهداء اللي ماتوا الله يرحمهم، ما ماتوش باطل، والمجاهدين اللي كانوا في الجبال تاع الصح يقاتلوا في الاستعمار، صفوا منهم 4000 مجاهد بعد الاستقلال. يعني فرنسا ما قتلتهمش، قتلوهم جزائريين كيما هما. نسقسيك سؤال خالتي، انت مهما يكون اختلاف تاع مجاهد مع مجاهد، حنا استقلينا، مهما يكون الاختلاف تاعي معاك ما نتفاهموش في وجهه النظر، ما عندناش طريق وحده، كل واحد عنده طريق، بصح ما نلحقش نقتلك، كي نلحق نقتلك هنا كاين مشكل. مفتي زكريا اللي دار لك النشيد الوطني يا خالتي، تعرفيه مفتي زكريا؟ تعرفيه ولا لا؟ ما وسع عليه هو النشيد الوطني. خالتي ما تقاطعينيش، دوك نفهمك. كتبها بدمه. ايوا صح. انا نقول لك مفتي زكريا يا خالتي ما تمنفي في تونس، نفاوه. ايه شعباني على عدمهم الاستقلال. علاش قتلوا الزعماء اللي داروا les accords d'Évian؟ على قتلهم، على صفاوهم كاع باش ما يبقاش الشاهد يا خالتي. خالتي نزيدك حاجة، نتحداكم كاع اللي راكم 92 في ال live، روحوا المسؤول الجزائري جبد لي الوثيقة اللي سيناوها جدادنا تاع les accords d'Évian، وعندهم فرنسا عندها نسخه وحنا عندنا نسخه، نتحداكم لو كنت تصيبوها. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام ورحمة الله. الله يسلمك، نهاركم مبروك. يبارك فيك ويطول في ايامك ان شاء الله. خليه يكمل، خلي الراجل يكمل، الله يرحم على الوالدة. صاحبي خلي الراجل يكمل، الله يرحم على الوالدة، خليني نسمعه. شوفي يا خالتي، باش ديري باش تفرقي بين حب الوطن ورسالة الشهداء اللي خلاوها لنا امانه، وبين خونه للوطن. الخاين jamais كان هو البلاد. حنا الجزائريين عندنا مشكل، حنا ننتخبوا على انسان نجيبوه باش هو يمثلنا، باش يخدمنا، حنا نولو خدامين عنده، نولو نقدسوه، هو يولي البلاد. هو jamais كان البلاد. هذا un immortel، هذا يموت، هذا ميت، يموت اليوم غدوه على 50 10 يموت. هذا الجزائر ما تموتش. حبوك اسمح لي غادي نقول لك زوج كلايم. هذا الرئيس 5 سنين ولا 10 سنين ويروح، واه ولا لا؟ الوقت حد ما يقدس الاخر، فهمت؟ voilà، حد ما يقدس الاخر. حنا نبغوا البلاد، حنا تاع البلاد، حنا ماذا بينا البلاد. اسمح لي، روح البلاد واحد اخرين ميزيريه. الوالدة الوالدة، اسمعي مليح يا الوالدة، اسمعي مليح يا الوالدة، اسمعي مليح شراوي يقول لك، اسمعي مليح شراوي يقول لك. هذا يهضر معاك سوا، ماهوش يهضر معاك غلط، هذا يهضر معاك يا خالتي. يا خالتي فهمتي؟ اسمعيني. كنت انت لا كتقول لي والده انا جزيري وانا تاع العشريه السوداء، فهمتي؟ انا كافحت على البلاد هذه في العشريه السوداء، فهمتي؟ شوفي خالتي، باين نخبرك انا شكون. باينة خالتي، معليش اقسم باينة، c'est bien sûr باينة. يا توفيق خليني نفهمها غير. راه حاضر. شوفي يا خالتي، ان شاء الله تكون تسمعي من تحت. حنا لو كان جاو هذا الانسان واللي ما يحبوا البلاد، صح يحبوا الشعب. كي تقول البلاد، البلاد ماشي التراب وماشي الحيوط وماشي الجبال، البلاد الشعب. لو كان جاو يحبوا الشعب ما يخليولناش فرصة لينا حنا باش ننتقدوا، يعني يسقم البلاد ويدير l'effort تاعو. كي تولي انا ولا كيما انا يهضر باللي كاين نقائص بزاف في البلاد، الناس تطلع تقول له راك تكذب، البلاد t'avancer وكذا. هادو ما داروا والو، هادو يديروا غير لعمرهم، هادو يحوسوا غير على جيبهم ويحوسوا غير على السرقة و les intérêts تاعهم. ما راح يديروا والو. هذا الانسان من السبعينات هو مسؤول، ما دارش. انا نستنى منه في 5 سنين ما دارش، نستنى منه نزيد له 5 سنين واحدة اخرى باش يدير. انا ماشي غبي يا خالتي. خالتي انشتاين عالم، عباك باللي نهار هتلر ولا جماعته ناضوا وحبوا يديروا حرب عالميه، رفد قشو راح الامريكان، ما خممش بزاف باش يفيق باللي هادو اغبياء. يعني ما لازمش تكون قاري، لازم تكون غير تفهم، لازم تكون غير تفهم. انت عايش في بلاد فيها 20% من ثروة الباطنية للعالم، من الربع واش يكسب العالم كثروات تحت الارض. الميزيريا قالت الشعب، الناس راهي تموت في الصحراء باش بمرض كان في القرون الوسطى، عنده 400 سنة بلي من انقرض المرض. هذا تبع في سقلاب وتاك تعطر فيها درت سقلاب والجماعه. سقلاب، سقلاب، واش دخل سقلاب يا خويا؟ سقلاب بياع، سقلاب بياع، ما بالكش بلي سقلاب بياع، بياع سقلاب. المرض هذا خويا، المرض هذا خويا normal ماتوا به شي ناس شحال. شوف المرض، انا ما عنديش مشكل معاك في المرض، المرض يصرى. هذا مرض. في اي بلاد. شوف كوارث يصرى، كوارث يصرى، بصح الكارثة الكبيرة كي ما تلقاش المسؤولين وما تلقاش قطاعات صحيه، ما بناولكش قطاعات صحية باش يداويوك، هذيك الكارثه. بس الكارثة وين راهي؟ الكارثة مش في المرض. المرض تصرى وتصرى حرب وتصرى اي حاجه، تقدر تصرى فيضان، اي حاجه، بصح كي ما تلقاش انت سبيطار وتداوي وما تلقاش مسؤولين واقفين ما يحوسوش عليك، سامحين فيك، parce que انت ماش حاب نزيد الهضرة بزاف parce que بدا نقيس في. مفهومه مفهومه شريكي، مفهومه مفهومه. اسمع، قال لي راهم عايشين في الجزائر، اللي ما يجيش معاك عرف باللي لا اله الا الله محمد رسول الله. خوتي خوتي، انا جزائري يمكن نمثل نفسي، نمثل حتى. السلام عليكم، معليش نهضر؟ تفضل. تفضل خويا. الفضل علينا وعليك. يا جماعة الخير، احنا ربي عطانا عقل. الإنسان هذا، الرسالة أخي العزيز، اسمح لي، الرسالة اللي في عود تسربي توصلها ما وصلتهاش في محلها. الاستقلال كاين، وتقدر تقول لي كاين les coyotes. كي تقول لي كاين les coyotes اللي راه معاهم في الشعب والدعوة راهي مقسمه، انا راني معاك. باش تقول الاستقلال ما كاش، هذيك ما كاش منها خويا. هذه حاجة الاولى. و les accords d'Évian اللي تقلبت الايه، تقلبت في ال 65 اللي تنحاو les accords d'Évian، وتاع اللي كانوا في 62 و 63 و 64 في الجبال، وكان هذا يقتل في هذا، هذه عندك الحق. بصح تاع هذا يقتل في هذا، كاين المليح وكاين ال mauvais. باش نقعدوا حنا نجمعوا نقول لك تاع اللي ما كانش، والله غير كاين الاستقلال. تقدر تقول لي باللي هنايا دوكا ديك الحكام راهم متقاسمين، نقدر نقول لك خاطر كل واحد وين عنده les intérêts. حنا نعاودوا نقولوا غير شوية le passé. واش يقول لك الجميع من اللي كان لهنايا ministre وكان كذا، كاع عندهم من الجنسية الثانية اللي راهم عايشين في فرنسا. هذه انا راني معاك. la preuve هو شاد في ال pouvoir وكي يخلص قشو يرفد روحه ويروح. حاجة الاولى. ثانيا التاريخ، نعطيك التاريخ. جميع من ال ministre اللي كان يعميها، كان وزير الرياضة يدوه الوزير الماليه، هنا نقدر نقول معاك. بصح الاستقلال قسما بالله غير داوه. انت في رايك النساء اللي كانت تموت والدراري والرجال اللي كانوا يشنقوا فيهم، يحرقوا فيهم، تسمى هكذاك بلاش باطل؟ قول لي خويا باطل؟ هذا سؤال؟ ايه هذا سؤال، قول لي برك الى باطل. هذوك معليش خليني نجاوبك، ما تقاطعنيش برك. انا اسمع، صح هذوك الشهداء الله يرحمهم ما ماتوش الله باطل. يرحمهم مساكن. هذوك واش داروا؟ هذوك قدموا تضحية باش حنا نعيشوا احرار في بلادنا. هذه يعني ماناش ما اختلفوش فيها. بصح المشكل الاستقلال، بعد الاستقلال سرق منا بأيادي جزائرية خونة لصالح فرنسا. مش من عام. أنا نقول لك واش من عام. نعطيك الادلة، انا ما نهضرش باش نهضر. ما تكسرش راسك، ما تكسرش راسك. باك شكون الخاين الكبير في l'histoire؟ واش من العام؟ ما نحوسش انا الخاين. انا كي تقول لي واش من العام نفهم الخاين، غير ما تكسرش راسك. في وقت بومدين، في وقت بومدين. Non، قول لي واش من العام، ما تقوليش وقت بومدين. معليش يا خويا، خاطر بومدين حتى 78. حنا ما نهضروش، حنا نهضروا واش من العام. هاني جاي، هاني جايك، ما تقلقش. ما نتقلقش خويا، والله ما نتقلق. مباشرة بعد الاستقلال وش يصرى؟ مازال bon ما كانش عندنا. قول لي العام برك، قول لي العام. معليش، راني جايك اخويا، راني جايك، ما تقلقش. مفهومه مفهومه وب les dates. انا حبيت نسقسيك، انا حبيت نسقسيك. انا كيقول لك واش من العام. شوف ما نقدروش نتحاوروا. قاطعني مقاطعة. هبطوا هبطوا خويا، هذا هبطوا هبطوا. لا ماشي تاع نحبطوا خونا، حنا نهضروا الواقع. سبحان الله، الاستاذ قاعد يقول لك ما تهضرش. انا كيقول لي واش من العام على بالي واش صار ال message بلي ما نقعدش نهضر باش نهضر، هذا ما كان خويا. خلي يوصل لك ال message باش تفهم. شوف انا نقول لك كلمة واحدة، انت مخلق سبحان الله. انا شوف خويا، انا ما نامنش بالخطاب العاطفي، نامن بالخطاب العقلاني. يعني انا ما خممش قلبي، خمم بعقلي من الاخر. والاستغباء تاع الشعب الجزائري من 62 لهنا، الشعب الجزائري عنده العاطفة والحمية، حشاوها له، خلاوه يخمم بقلبه. نعطيك مثال، مسؤولين الجزائريين اي رئيس يجي واش يبدا يضرب لك، يلعب لك على عاطفة، وحنا الجزائر وانا ندير لكم وندير لكم. jamais جا انسان مد مشروع والشعب تبع المشروع تاعو، غير خطابات عاطفية والثورة والشهداء. الشهداء الله يرحمهم ماتوا، والمجاهدين يسالوا فيهم كاع الجزائريين. سمعتني؟ ما تبقاش دير لي خطاب عاطفي، نافونسيو درك انا في 2024 نافونسيو. اخي العزيز، انا نحكي لك الخيانة كيف صرات. جماعة راهي دير لي ميات. انا جزائري حر، ما عنديش الجنسية الفرنسية، ما رانيش عايش في فرنسا، هذه حاجة الاولى. وثانيا نوري لك ال passeport تاعي، عمري ما طاشيتو فرنسا. شو هذا لو في التصويره؟ شو هذا لو في التصويره عبدو؟ هذا لو في التصويره. خذ راحتك، احكي كيما تعرف. هذا لو في التصويره، هذا لو دايرو زرواطه، هذا كبير التصويره، هذا تبون عنده passeport حمر فوطا به، راح فوطا انتخب به بالتصويره، مصورينه. ça va راك مليح شوية. عندك 50,000 مسؤول في الجزائر عندهم باسبورات حموره و la plupart فرنسيين. راك تعاود لي في الهضرة برك، انا سقسيت من العام راك تعاود لي في الهضرة. وزير المجاهدين، وزير سابق المجاهدين عنده passeport حمر، وزير المجاهدين. يا حسرة يا حسرة. ولا نسقسيك حاجة، عندك يوم عندك تحتفل انت بيوم انشاء اول جمهورية، ما دام انت جمهورية ولا جمهورية. لا خويا العزيز، انا عمري ما احتفلت وعمري ما فوطيت. نديرها لك. وجهت لك سؤال يا اخي، هذه يعني قلت لك اقسم بالله غير عمري ما احتفلت، واني نقسم لك بربي والله هذا ولا طالع، وعمري ما فوطيت. ما اسمع السؤال تاعي. est-ce que انت في الجزائر عندك نهار يوم وطني تحتفل به انشاء اول جمهورية؟ انت ما عندكش ما فهمتنيش واش الجواب اللي جاوبتك على بالك اخي. ما غاديش نهضر معاك انت c'est bon. ايه صح، انايا مانيش رافد drapeau République française من الاخر. انت ما تقدرش تفاهم معايا، خاطر ما تقدرش تفاهم معايا خويا العزيز. انا كي قلت لك واش من عام كنت تقول لي ما ندورش في الهضرة، تقول لي العام الفلاني. شكون قال لك انا باللي رافد drapeau تاع République française؟ شكون قال لك؟ شكون قال لي؟ واش بيك حبيبي؟ وريني تشوف غير الكاميرا نوري لك انا وراني، وريني انت وين راك. بعدك هذه حبيبي. ليش درك هذه حياته، هذه حياته، هذه حياته. اسمع حبيبي، حبيت نسقسيك، حبيت نسقسيك يا اخي العزيز اللي قلت لي هذه حياته. حنا نهضروا شوية. اسمح لي، هذه راهي حياته. انا كي كنت انت مساندك. شوفوا صاحبي، اسمعوني مليح. انا كي نقول لكم غبي ما نقول لكمش غبي بالهضره parce que نسبوا، لا parce que نبروفي لكم بلي انسان غبي. شوفوا المسؤولين الجزائريين كاع كيما راهم من الاستقلال لهنا دايرين الجزائر جبانه. واش معناتها جبانه؟ ما مش حابين خويا، شوف من الاخر ما مش حابين الشعب هذا يفيق. معليش، غير الشعب هذا مش حاب يفيق اخويا، مش حاب يفيق. غادي نربى. ماهمش حابين يفيقوا حسني ما حنا تقلقش. مكرهنا، حنا مكرهنا رب الجزائر هذه، كرهونا فيها زب. حنا مكرهونا يا خويا. يا حسني، شعب يا ضايع هذه ربي، شعب خليني نقول له لوكتاه خويا، لوكتاه. شوف خويا، المسؤولين الجزائريين 62 لهنا دايرين روحهم ربوبه في الجزائر، دايرين الجزائر جبانه. واش معناتها؟ شوف، يخدم مسؤول يسرق دراهم يبيستيهم في الخارج، ولادو يقراو في الخارج، هو يداوي في الخارج، مرته تروح دير shopping في الخارج ودير تفارتين في الخارج، ومن بعد وشنو الجزائر دايرها l'hôtel، ومن بعد كي يدير la retraite ما يبقاش في الجزائر، يروح يعيش في الخارج، ومن بعد كي يموت يقول لهم في الجزائر. هذه ماشي جبانه، دايرينها جبانه. وليد شنقريحه وين عايش؟ وليد نزار وين عايش؟ واش ال nationalité عنده؟ انا وطني حر، وليد الجزائر والجزائر وخادم العشريه السوداء والدنيا وكامل. بصح هذه الحكاية اللي عايشين في الجزائر كاع يعرفوها. صح يعني كاع يعرفوها، ما كاينش اللي ماشي مشكل. مادام انتم راكم عارفين باللي هادو فاسدين، علاش راكم ساكتين عليهم؟ علاش انا ساكتين عليهم؟ علاش انا ساكتين؟ يد وحده ما تصفق يا اخو. عندك الحق، هنا عندك عباك. علاش؟ parce que هذاك اللي كيما عبدو كاين منه بزاف، هذاك قواد باطل من الاخر. لو كان جا الشعب ما تطيحش، ما تخسرش في الكلام، parce que كاين نساء، كاين حاجة راك تسمع فيه، كاين بزاف قواد في الشرق عادي تنقال باش تعرف. شوف هذاك، هاد العباد الفئة المستفادة اللي يقول لك انا نحب الجزائر، ما كاش واش دخل الجزائر في تبون، ما كاش علاقة يا خويا. الجزائر بلاد، وهذا انسان ما انتخب عليه حتى واحد ولا انتخبوا عليه كاع الناس، جا يخدم البلاد الله يبارك، ما يخدمش يقود من الاخر. يا خويا انتوما اللي جبناه لكم ما عجبكمش، ما جبناش كيف نديروا معاكم؟ ما جبتوهولناش، هذا نصبوه، ما كاش اللي فوت عليه. جبنا واحد نديروه اخويا، جبنا انت واحد نديروه في بلاصتك يا خويا. والله شوف راح نقول حاجة بركة، اسمح لي يا استاذ، الشعب والله ما كان رخيص هكا قسما بالله، حق ربي من 2019 للدركه الشعب والله ما كان رخيص هكا اخويا. راني حاير اخويا، حق ربي حاير من الاخر اخويا، نعطيك الرسمي انا. يا جيمس مو الشعب، كاين بزاف عباد خدامين ماشي الشعب. حاشا اللي ما يسالوهاش. يا جيمس وشنو خويا؟ دوكا كيما البارح ولا البارح حطوا هذاك سميو لي دحو هذاك في عمره 92 سنة، لقاو له خدمة. تسمى ما تيأس خويا في البلاد هذه، علاه تيأس؟ ما normal قادر في اي لحظة كي تورك رواح تخدم. انت برك راك انت راك مزروب كيما نقولوا حنا على الرزق تاعك، راك شغل ربي رزقك كيما نقولوا حنا. صاي عطله فيها خير، خلوه يخدم. هذه كل عطله فيها خير وخلوه يخدم. والله يا خويا جيم سعيد ما نمثل وش نقول لك صدقتني. لا ما صدقتكش انا ما. والله يا اخي لعبت دور بوصباع، لعبت دور بوصباع ونشوف ما الغاشي في commentaires هكا كاينه منها ومنها. شوف تحية الجزائر، تحية الجزائر، مرحب شهداء، مرحب شهداء. نحبوا البلاد، نحبوا البلاد، ما كاش مشكل. بصح بلاد ريح، راك في بلاد ريح، تروح للطبيب المريض يقول لك ريح، تروح للبلديه تخرج ورقة يقول لك ريح. الجزائريين واش المشكلة تاعهم؟ الجزائريين وشنو هو المشكل تاعهم؟ يخلطوا بين الانسان والبلاد. ما هذا الانسان هو الجزائر، راكم فاهمين؟ حنا مشكلة الجزائر، الجزائري اصلا وشنو هو؟ يطلع انتو خونه، الله يرحم الشهداء، من الشهداء تاعنا كاع المجاهدين déjà اصلا هذه تاع الشهداء وامور اذكرهم غير عند ربي سبحانه، ما كان لا تقول الله يرحمهم، parce que هو ربي او عنده شهيد هو يقول الله يرحمك، هو انت طمع فيه هو كش ما يدخلك مع الجنة. حنا ندعو لهم بالرحمة يعني كاينه. على بالي كاينه حاجة دوك ما نبقاوش في الخطابات العاطفية، نبقاو ندورو في ال zéro. حنا centre du monde، حنا جيمس ما نبقاوش، لازم على بالك واش راهو صاري في على بالك ما خاوتي واش راهو صاري في الجزائر من الاخر، والله من الاخر. دقيقة خويا لينا، السلام عليكم. كان اللي طلع كان يبقى يسلم عليه ولا لينا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. كان اللي طلع كان جالس يبقى ساكت يبقى يسلم عليه ولا كل. خوتي قلت لكم لازم شوفوا من الاخر كيف راه يتسمى ال système هذا، كيف راه يمشي. شوف يا تنخارط معاهم وتاكل معاهم يا تجبد روحك، ما تقدرش تهضر دوكا، ما تقدرش تغير انت وحدك ولا انا وحدي ولا، فهمتني؟ ولاحظنا هذه ما نكذبوش على رواحنا، بزاف ناس او عاجبهم الحال شغل يا تلقى اخرتها مستفيد. اخرتها مو اسمع. شريكي، يا والله مستفيد، يطيقنا على الحلال والخبز حليليه ان شاء الله يا ربي. هذا واش كاين، اخرتها شوف موت. يا مستفيد، يا هاز عقلية تاع تخطي راسي، ان بزاف ناس يقولك تخطي راسي ومنه الناس ولات تخاف. تفضل خونا مقرات، تفضل. ما خوفهم عنديش ال système هذا ال pouvoir في تاع البلاد هذه. السلام عليكم خوتي. تهضر يدوك الحبس. مقران هرب. ما دام ثاني ولات كيما راك تهضر يدوك الحبس، ما تقدرش تهضر، راك فاهم شغل لازم اني قلت لك لازم يا شوف يا نخرجوا بكل يا نقعدوا ساكتين بكل، ما تقدرش تهضر وحدك. شوف خويا، شوف c'est vrai، هي هادو الاعتقالات اللي يعتقلوا في الناس parce que هضروا، ما تقدرش تعتقل جميع انسان يهضر، والانسان هذا يكفل له الدستور باش يهضر كجزائري يا خويا، عنده نقائص، عنده كذا، عنده، ما تقدرش يعني حاجة ماشي logique. انت مادام اعتقلت هذا الانسان انت حاب تسكتو باش ما يسمعوش، ما يفيق لك الشعب بالاخر. وهذا الانسان ماشي بنيته يسيق لك الشعب، نيته يريكلامي على حقه. يعني درك الا بقينا نقولوا انا ما نهضرش parce que يجوا يعتقلوني، parce que يديروا لي تهمه نفيق في الشعب، خويا وكيف ما نهضروش خلاص يعني نغرقوا حتى في الطين في الخرا وما كنهضروش، نسكتوا. هذه هي. Est-ce que من صفات الانسان الجزائري يصرى له هكذا وما يهضرش؟ Est-ce que هذه هي من صفة الانسان الجزائري؟